الواد ده بيتسحب كده ليه؟ ايه ده؟ بس انت بقى بتطلب الحاجة دي مني كتير قوي يا شيخ، وكده غلط عليك، هي مش بكترة، وانا لو مش بعزك انا مش هقول لك الكلمتين دول. مين اللي شوكو واقف معاه ده؟ بقول لك يا احسن، مالكش دعوه بيا، والحاجه اللي اقول لك عليها تجيبها من سكان، وخلي النصيحه دي ليك، ماشي؟ انا نصحتك وانت براحتك، وانت مش صغير وعارف انت بتعمل ايه، وانا كده راضي بضميري. سلام.